بصوا يا جماعه المخلل بتاعنا لما تخلل بصوا عامل ازاي، ما شاء الله ما شاء الله، تحفه يعني، حاجه كده فاخر من الاخر. بصوا بقى الجمال، شايفين اللفت تحفه اهو، حاجه كده حلو قوي. الجزر اهو هيتاكل على طول، حلو. طب انا دلوقتي بدوق لقيته مالح شويه، هعمل ايه؟ انا جايبه ميه غليها ومبردها وحاطه فيها بنجر وعصره ليمون. طبعا ده حادق، ده بنعالج اللفت، لما لقيته حادق شويه هنعالجه. طب هنعمل ايه؟ اهو هنصفيه من الميه بتاعته. بسم الله الرحمن الرحيم. هنعبيه هنا، بصوا صفيناه من الميه، ودي الميه بتاعته التانية اهي. طبعا حاطه فيها بنجرايه عشان وليمون اهو عشان يبقى نفس كده. بقى كده على الصبح هتلاقيه بقى زي الفل. بالهنا والشفا. ده المخلل بتاعنا.